هاي الموطه برية، هاي الموطه. ايش تبيع؟ موطة. الموطه مال ابو جنة راح تنزل هالاسبوع، تشتغل مندوب معايا وانطيك ستوته؟ لا. ليش؟ بالناصرية هذه انا. والنعم من اهل الناصريه. حبيبي. هسه كم موطه تطلع هاي؟ ها؟ كم موطه تطلع؟ حق 50,000. كم موطه؟ ما الموطه؟ بربع. كم موطه ذولا؟ 200 يطلعنا ب 50,000. 50,000. حبيبي. راح اعطيك انا ال 50,000، فوقهم 50,000، ايش قد يصير؟ 100. 100، وتوزعهم في سبيل الله. الله عليك. تطلع على البيت 10، 20، 30، 40، 50، 60، 70، 80، 90، 100. شغل، ليش انت مشغل؟ الموطه بوسه، عزوك على البيت.